السلام عليكم البنات، كراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا في صحة جيده. اليوم جيت نشارك معكم المقادير ديال الشباكيه اللي كندير. هذا النهار غادي ندير غير نص كيلو، والمقادير ديال الكيلو غادي نخليها لكم في صندوق الوصف. درت 500 غرام ديال الطحين، كاس ديال جنجلان مطحون مزيان، درت جوج معالق ديال الزرارع مطحونين حتى هما يكونوا مغربلين مزيان، درت النافع، حبه حلاوة والبسباس، درت قبصه ديال الملح، معلقه صغيرة ديال القرفه، شوية ديال المسكه الحرة مدقوقه مع شوية ديال السكر، واحد الصغبه ديال الخرقوم، واحد المعلقة ديال الجليكوز صغيرة، وخماره ما عامراش، حيت في الكيلو كندير خمارة ونص، هذيك حيت منها واحد شوية. كنديروا صفر بيضة، كندير نص كاس ديال الزيت، الزيت الرومية كندير فيها واحد الربع. كاع هادشي المقادير في نص كيلو ديال الطحين. الزبدة حتى هي كندير نص كاس، نص كاس ديال الزبدة. كنرملو كلشي، من بعد عاد كنزيدو نص كاس ديال المزهر ونص كاس ديال الماء، ونزيد واحد شوية ديال الخل. غادي نمشي نرمل العجينة ونرجع لكم. ها هي من بعد ما بسسنا الطحين ديال الشباكيه كنزيدو لها نص كاس ديال مزهر ونص كاس ديال الماء، يعني كاس مخلط ما بين كاس مخلط ما بين مزهر والماء. كنزيدو شوية ديال الخل، الوالدة ديالي كانت كتعبر بنص بيضة، كانت تقول لي عبر بنص ديال البيضة، ها راني حتى انا درت بحالها. دابا كنجمعوا الطحين ندلكوها مزيان باش ما يجيش الفيديو طويل، غادي نجمعها ونرجع معكم. ها هي دابا من جمعنا العجينة غادي نقسموها على شكل كويرات ونورقوهم ونخليوهم يرتاحوا. شحال ما خليناهم يرتاحوا مزيان. المهم انا غادي نديرهم كويرات، نورقهم ونخليهم يرتاحوا حتى بلاتي شوية ونشكلها. هيا من بعد ما كورناهم غادي نسرحوهم باش نخليهم يرتاحوا. العجينة كتكون شوية قاصحة، ما كنديروهاش رطبه بزاف باش الرشمه تكون مزيانه. من بعد غادي نديروها في هذيك الوراقه ديال العجين، هي اللي غادي تساعدنا اكثر. هذه هي الطريقة اللي غادي نديرو. كنديروها في واحد البلاستيكه ونخليها ترتاح. شحال ما ارتاحت غادي تساعدنا في التورق. نكمل الكويرات اللي باقيين ومن بعد نتلاقاو. ها هما البنات ورقنا العجينة ديالنا، درتهم على درت 8 ديال الكويرات، غادي نخليهم يرتاحوا. بغيتو ديرهم في الثلاجه، بغيتو غير فوق ال potager، تقضيو حويجاتكم وتقدروا تشبكوهم على خاطركم، ماشي مشكل. انا غادي نخليهم يرتاحوا وبلاتي شوية عاد غادي نشربكهم. بني أطيق تجلى نور وجه الحبيب، إلا قلبا تملى بالقارب المجيب، ما الهوى إلا ذلة داويني يا طبيبي، فشفاء الوصال والوصال ليا. يا القايل قل الله عمر به قاتل، لا توجد غير الله عن موتك وحياتك. وهي الله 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 واش فعلنا ذبيح مولانا. بني أطيق تجلى نور وجه الحبيب، إلا قلبا تملى بالقارب المجيب، ما الهوى إلا ذلة داويني يا طبيبي، فشفاء الوصال والوصال ليا. يا القايل قل الله عمر به قاتل.